احنا داخلين على السنه الجديده اهو خلاص، وهنبدا موسم تحديد الاهداف وبدايه صفحه جديده مع نفسنا، وان شاء الله تكون سنه سعيده علينا وعلى العالم كله بانتهاء حقبه ولاد وتحرير اراضينا المحتله ان شاء الله. معروف ان الايام اللي احنا فيها دي بنبتدي نتخلص من كل ما هو قديم ونجدد اهدافنا ودوافعنا، وبنبقى محتاجين بس زقه كده تحمسنا وتخلي الدم يجري في عروقنا. ويا سلام بقى لو يبقى فيلم حلو كده يشدنا منه ننبسط ومنها حاجه تحفزنا. افلام من نوعيه فورست جامب، ا بيوتيفول مايند، كريد. والحقيقه انا اتفاجئت وانا بحضر للفيديو ان في تاريخ السينما المصريه وتحديدا من بدايه الالفيه الجديده نوعيه الافلام التحفيزيه واللي بتحكي قصه نجاح قليله تكاد تكون معدومه، في حين ان النوعيه دي من الافلام ليها جمهور كبير جدا. المهم قفشت لك 5 افلام مصريه بتتكلم عن قصص نجاح والاخير سيبهرك. خلينا ندخل في الموضوع على طول ونبدا بالفيلم رقم 5، حلم العمر. احمد مانو شاب فقير من محافظه الاسماعيليه، بيعشق الملاكمه وحلمه يكون بطل، فبيقنع اهله انهم ينقلوا حياتهم للقاهره عشان يلاقي فرص احسن ويحقق حلمه. والله ربنا يكرمنا هناك ونبقى زي الفل. يلا يا اما والنبي. وفعلا بينقلوا للقاهره هو وامه واخته الصغيره، ولما بيروح النادي بكارت توصيه من مدربه بيلاقي نفسه رايح علشان يكون هدف للمتدربين انهم يتدربوا عليه، يعني رايح يتضرب. امال احنا جايين نتضرب ولا يا كابتن؟ طبعا جايين تتضربوا. نعم. نعم ايه؟ هو طلعت ما قالكوش انتوا جايين تهرجوا؟ ودي كانت اول عقبه بتقابله. اما بقى المشكله الاكبر اللي كانت بتواجهه هي وجود بطل النادي اكرم فؤاد، اللي كان ضابط شرطه فاسد ومتكبر وقليط جدا، وما تقبلش فكره ان المدرب يضم احمد للفريق ده. غير ان اكرم فؤاد ده كان بيحب نفس البنت اللي كان فيه انجذاب بينها وبين احمد مانو، فحطه في دماغه بقى، وبقت هي دي العقبه اللي بتواجه احمد انه يبدا رحلته في تحقيق حلمه. الفيلم اخراج وائل احسان، تاليف نادر صلاح الدين، موسيقى تصويريه راجح داوود. الفيلم الحقيقه مش اخد احسن تقييمات، لكن اجمالا هو فيلم حلو سهل ومش معقد، وكل مشهد بيسلم اللي بعده وما فيهوش تعقيدات كتير. وحماده هلال كان عامل فيه افضل ادواره السينمائيه، دور كان محتاج منه شويه مجهود في التمثيل عن باقي افلامه، ده غير انه اشتغل على جسمه كويس جدا. بص مش مهم دلوقتي، احنا كده كده هنعمل حلقه كامله عن حماده هلال نتكلم فيها براحتنا. نخش على الفيلم رقم 4، العالمي. مالك اول من صعدنا لكاس العالم في الالفيه الجديده. الفيلم ببساطه بيحكي قصه لاعب كره قدم من الطفوله لحد ما بيحقق حلمه وحلم كل المصريين، وبيصعد منتخب مصر لكاس العالم. في صعود وهبوط كتير بالنسبه لبطل الفيلم، ومش ظاهر على انه الشاب المثالي، بالعكس كان له اخطاء وعيوب كتير، احيانا كان بيتغلب عليها واوقات تانية كانت نفسه وشهواته بتغلبه، ومن الافلام القليله اللي بتدور احداثها حوالين كره القدم. الفيلم اخراج احمد مدحت وتاليف ياسين كامل وموسيقى تصويريه رائعه من الفنان خالد حماد. الفيلم الثالث رشه جريئه. اديها رشه جريئه الحلم يبقى حقيقه. اديها رشه جريئه الحلم يبقى حقيقه. فيلم من افلامي المفضله. سلماوي وميمه بيحلموا يبقوا ممثلين، وبتقابلهم صعوبات من اول ما بيقدموا في معهد السينما لحد ما بيوصلوا لحلمهم. المعنى الحقيقي للفيلم الرايق، لا لا لاند الغلابه، فيلم استعراضي غنائي ولايت كوميدي، وفي نفس الوقت بيحكي قصه كفاح 2 من الطبقه الكادحه ووصولهم لحلمهم، وهم في طريقهم بيكشفوا مساوئ الوسط الفني من وسايط ومحسوبيات وعنصريه وغيره وغيره. فيلم حلو جدا بصراحه، واتظلم وقت نزوله في السينمات زي معظم افلام اشرف عبد الباقي. الفيلم تاليف ماهر عواد واخراج سعيد حامد وموسيقى تصويريه خالد حماد. سعيد حامد وخالد حماد هم برضو اللي بيعملوا فيلم همام في امستردام، الفيلم رقم 2 معانا. همام في امستردام الفيلم المفضل بالنسبه لي، وده لانه بيديني جرعه امل محترمه في كل مره بتفرج عليه، من اول صوت ام كلثوم وهي بتغني يا ليله العيد على تتر البدايه لحد اخر مشهد في الفيلم. فيلم متكامل، كوميديا وتراجيدي واغاني حلوه وموسيقى تصويريه من التوب 10 في الالفيه الجديده. وطبعا قصه الفيلم اللي مدحت العدل استوحاها من شخص حقيقي هاجر لهولندا. بيبدا الجزء الاول من الفيلم في مصر، وبيظهر معاناه همام اللي ما كانش لاقي نفسه في مصر وحاسس انه طير محبوس جوه قفص. وصلت اني اشتغلت امين مخازن مشرحه زينهم، بعد جثث، بس دايما حاسس انه طير محبوس جوه قفص. وما بيقدرش يتجوز اللي بيحبها بسبب قله امكانياته، وبيقرر انه يسافر هولندا لخاله اللي عايش هناك من 30 سنه، وبيعاني لحد ما بيقدر اخيرا يسافر. اما الجزء الثاني من الفيلم فكله متصور في هولندا. الدنيا هتبقى متقفله في وشه، وخاله هيتخلى عنه، وان زميله في الشغل الوحيد اللي هيستقر فيه هيبقى يهودي اسرائيلي كمان، ويبقى العقبه اللي بتقف قدام همام طول احداث الفيلم. وبيفضل وراه فعلا لحد ما بيحبس همام بسبب الضرايب، لكن بينجح طبعا همام في الاخر وبيقدر يحقق حلمه. همام في امستردام من الافلام اللي ممكن اعمل لها ريوتش كل شهر او 2، انصحك تشوفه لو لسه ما شفتهوش، ولو شفته انصحك تشوفه تاني، واكيد هتاخد بالك من حاجه ما شفتهاش قبل كده، لان الفيلم غني ومليان تفاصيل. الناظر، ما تستغربش الناظر. انا عارف ان انا وانت عارفين الفيلم كويس وحافظينه وبنقول افيهاته لحد النهارده. هو كله ضرب مفيش شتيمه ولا ايه؟ لكن بعيدا عن انه فيلم كوميدي في المقام الاول، لما تشوف القالب الاساسي بتاع الفيلم هتلاقيه انه التيمه بتاعت الشاب الفاشل اللي بيتحول لناجح، صلاح اللي من كتر فشله قرر انه يتعلم الصياعه، وحتى دي فشل فيها، ومع الوقت بيلاقي نفسه ناظر مدرسه عاشور، وبتعيش معاه الرحله الطويله اللي في الفيلم دي لحد ما بينجح وبيلاقي نفسه.
ومش هتكلم في تفاصيل اكتر من كده، ده الناظر يعني مش محتاج كلام. وبس كده يا صاحبي، انا خلاص خلصت قائمه الافلام. يبقى شوف بقى الحلقات اللي فاتت واعمل اشتراك في القناه عشان تشوف الحلقات اللي جايه. انا مصر وبشجعك، ربنا معاك.